السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو آخر اللي غنشوفوا فيه الاتصال على مجال. دونك بالنسبة لهذا الدرس ديال الاتصال على مجال هو عبارة عن قواعد أنا خاصني نطبقها، يعني ما يكونش عندنا حساب بزاف، يعني قواعد غنتعلموا كيفاش نطبقوها. والقاعدة الأولى كتقول لنا أن الحدودية ودالة السينوس ودالة الكوسينوس هما دوال متصلين على ار، يعني تبان لك الحدودية يبان لك الكوس والسين مباشرة كيتسموا متصلين على ار. إذا هذه القاعدة الأولى غنديروا لها التطبيق ديالها. هنا كل قاعدة غنحاولوا نديروا لها تطبيق. عندنا دالة اف دو اكس كتساوي مثلا اكس أس 3 ناقص 4 اكس أس 2 زائد 1، وغيجيني سؤال بين أن الدالة اف متصلة على المجال 0 1. إذا طلبوا مني نبين أن الدالة متصلة على 0 1. طبيعة الدالة هي دالة حدودية من الدرجة الثالثة. إذا غنوظف هذه القاعدة، غنجي غنقول اف دالة متصلة على ار. هاد اف دالة متصلة على ار ما قلتهاش من راسي، هي عبارة عن قاعدة حيت هذه حدودية، ولكن هما ما باغينش ار، باغيين واحد المجال 0 1. كنزيد واحد الكلمة وبالخصوص على المجال اللي باغين هما 0 1، وغندير لأنها حدودية. إذا كي اللي غيجاوبنا بهذه الجملة، وهذه الجملة ماشي هي اللي كاينة، كاين عدة جمل يقدر واحد اخر يستعمل تعبير آخر ويقول لك اف متصلة على المجال 0 1 لأنها حدودية. هذيك بالخصوص كيجي هو كيدير على شكل رمز، وكيجي كيقول لك 0 1 ضمن ار. هذا صحيح وهذا صحيح، خدم انت بالتعبير المناسب ديالك. اذا بالنسبه للحدوديات عندهم قواعد بساط، غيبقى ديما نكتب نفس الجمل، كيتبدل ليا غير المجال اللي غيسولوني فيه. دابا غنشوفوا الخاصيه الثانيه اللي كتقول لنا بان الداله الجذريه، وملي كنقول لك داله جذريه كنقصد بها فيها كسر، وعندك الفوق حدوديه وعندك التحت حدوديه. هذه كتسمى داله جذريه، يعني حدوديه على حدوديه. القاعده كتقول لنا الداله الجذريه اللي هي على شكل حدوديه كسر حدوديه كتكون دائما متصله على مجموعه التعريف ديالها. يعني حنا في هذه الحاله هذه مضطرين اننا نكونوا عارفين شنو هي مجموعه التعريف. دونك القاعده الثانيه غنديروا لها تطبيق. عندنا داله اف دو اكس اكس أس 3 زائد اكس ناقص 2 على اكس ناقص 1، هي داله جذريه حدوديه على حدوديه. طلبوا مني نبينها متصله على 1 بلس لانفيني. اذا هنا انا خاصني نكون عارف شنو هي مجموعه التعريف ديالها، لذلك انا قبل من ندير لها الاتصال خاصني نعرف شنو هي مجموعه التعريف ديالها. وبالنسبه لمجموعه التعريف ديالها هي اول حاجه بدينا بها المراجعه. ملي كيكون عندنا كسر كنقولوا دائما المقام يخالف 0، يعني اكس تخالف 1، يعني دي دو اف ار محرومه من 1. او كاين اللي غيدير ليا موال لانفيني 1 اتحاد 1 بلس لانفيني بحال بحال. اذا هنا صوبنا مجموعه التعريف. ملي غنبغي نجاوب على الاتصال عندي جمله غنطبق فيها القاعده، غنكتب اف داله متصله على، القاعده كتقول لك على مجموعه تعريفها. شنو هي مجموعه تعريفها؟ انا غنكتب على مجموعه تعريفها، وغنحط مجموعه التعريف ار ما عدا 1، وغنزيد وبالخصوص، يعني نفس المصطلح وبالخصوص اش من المجال باغيين حنا 1 بلس لانفيني. علاش؟ لانها داله جذريه. اذا الاتصال على مجال ماشي شي حاجه صعيبه، هما عباره عن جمل انك خصني نعرف امتى نوظفهم ونكون حافظ القواعد ديالهم. بالنسبه للقاعده الثالثه هذه كاع ما محتاجه تطبيق، لان هذه القاعده كتقول لك فيما تلقى جذر اكس ما ديرش ليا برهان. جذر اكس ديما متصل على 0 بلس لانفيني اللي هي ار بلس. دونك ملي يبان لك جذر اكس ما تدويش، كتب ليا متصل على 0 بلس لانفيني. هذه قاعده واضحه ما محتاجاش تطبيق.
نشوفوا القاعده المواليه. الا كان عندنا جذر شي حاجه من غير اكس، درناها على شكل اف دو اكس كتساوي جذر جي دو اكس، بغينا نبينوا هاد اف متصله على اي. اذا هاد الخاصيه لما كتصلح الجذر اي داله وسط منه. يعني بالنسبه لي هاد جي تقدر تكون حدوديه، تقدر تكون داله جذريه. المهم خدمه الجذر فيها شرطين. يعني الا بغينا نبينوا شي جذر متصل من غير اكس ما نهضروش عليه، متصل على 0 بلس لانفيني. اما بالنسبه شي حاجه من غير اكس نحققوا فيها الشرطين، بحيث ان خاصك تبين ما بداخل الجذر متصل على اي. كيفاش غتبين ما بداخل الجذر متصل على اي؟ بالقواعد اللي قريتي. داكشي اللي وصل الجذر يقدر يكون حدوديه، يقدر يكون داله جذريه. ثم تبين ان ما بداخل الجذر موجب، وهذا الشرط هذا راه كيكون محقق، ما عليك غير تكتبو، حيت مادام هو داخل الجذر راه بطبيعه الحال غيكون موجب على مجموعه التعريف ديالو. يعني هذا الشرط محقق غير غنكتبو. باش نفهم هذه القاعده مزيان نجيو نديرو لها هنا تطبيق. اف دو اكس كتساوي جذر اكس او كاري زائد 1. بين ان اف متصله على 0 بلس لانفيني. اذا هنا عندنا جذر ماشي اكس، جذر داله. يعني هذا الشيء الوسطاني بالنسبه لي انا هو جي. دونك الا بغيت نجاوب قلنا خاصنا نحققوا شرطين. نبداو بالشرط الاول، كيقول لي سير داكشي اللي وصل الجذر وبينو متصل. مني غنحط انا داكشي اللي وصل الجذر اكس اس 2 زائد 1. هذا الشيء اللي وصل الجذر عباره عن داله كيديرها حدوديه، غنقول عليه متصله على ا وبالخصوص على اش من مجال باغيين 0 بلس لانفيني لانها حدوديه. اذا وصل الجذر لقيت حدوديه، خدمتها بخدمه ديال حدوديه. اذا حنا دابا بينا ما بداخل الجذر متصل. الشرط الثاني كيقول لك خاصك تبين ما بداخل الجذر موجب. يعني قلت لك هذا محقق، كتجي كتكتب لي اكس او كاري زائد 1 موجب قطعا هنا ما كيساويش صفر، حيت المعادله ما عندهاش حل، ما كينعدمش. دونك ما بداخل الجذر موجب، وغنكتب حداه مهما يكون اكس كينتمي لصفر بلس لانفيني. فيما نكتب موجب نكتب حداه مهما يكون اكس كينتمي للمجال اللي عاطينا، حيت هذا باش يكون موجب خصو يكون على المجال ديالو. اذا شحال من شرط حققنا؟ شرطين. كنجي كنرجع كنقول اذا اف داله متصله على المجال صفر بلس لانفيني. اذا لحد الان تعلمنا نخدموا داله حدوديه بوحدها، وخدمنا جذريه بوحدها، وخدمنا داله لا جذريه بوحدها. فين غيبقى المشكل؟ غيبقى المشكل الى هاد الدوال كاملين تجمعوا ليا في داله وحده. غادي نشوفوا دابا اخر قواعد عندنا. كيقولوا لنا الا كانت اف و جي دالتين متصلين على واحد المجال اي، دونك مجموعهما غيكون حتى هو داله متصله، جداؤهما غيكون داله متصله، خارجهما، الخارج هنا كنقصد به قسمه، خارجهما حتى هو غيكون داله متصله على اي، مع شرط ان المقام خصو يكون كيخالف الصفر. اذا اللي بغينا نديرو خلاصه، مجموع دالتين متصلتين هو داله متصله، جداء دالتين متصلتين هو داله متصله، خارج دالتين متصلتين هو داله متصله، مع العلم ان المقام خصو يكون كيخالف الصفر. هاد القواعد فاش غنحتاجوهم؟ رد معايا البال. هاد المثال اللي حطيت هنا هو مثال فيه داله ماشي حدوديه، ماشي جذريه، ماشي لا جذريه، داله مخلطه، يعني غنسميها داله مركبه، داله مخلطه، يعني فيها الجذر وفيها الكسر وفيها الحدوديه. دونك هنا ما يمكنش نخدم انا باي قاعده من هادو مستقله ونقول سالس، لا، هنا خاصني نفصل. يعني غنخدم البسط بوحدو نبينو متصل، وغنبين المقام بوحدو متصل. ملي غنطلع للبسط ما يمكنش نخدمو كامل، لان هذا فيه جوج دالات، فيه داله جذر اكس وفيه داله سميتها ناقص 3 اللي كنسميها حدوديه. جميع الارقام كيتصنفوا مع الحدوديات. اذا انا هنا غاد هنا بحال هنا يمكن لي نفصل، خاصني نخدم هذه بوحدها ونخدم هذه بوحدها. اذا هنا شحال بحال عندي 3 ديال الدوال غنخدم عليهم. اش كنمشي كنجي كنقول لهم جذر اكس بوحدو، عندنا قاعده ديالو كتقول لنا
دالة متصلة على المجال صفر بلس لانفيني. وغنزيد وبالخصوص اش باغيين حنا؟ جوج تلاتة. ما نقولش علاش، لان هذا عندنا قاعدة في الدرس. ثم غندير ناقص تلاتة بوحدها. هاد ناقص تلاتة دالة كيتسمى دالة حدودية، كاع الارقام كيتسموا حدوديات. دونك ناقص تلاتة دالة تاهي نبينها متصلة. كيفاش غنبين ناقص تلاتة متصلة؟ ناقص تلاتة داخلة في الخانة ديال الحدوديات، متصلة على ار وبالخصوص اش باغيين حنا؟ جوج تلاتة، لأنها حدودية. إذا بينت هادي متصلة وهادي متصلة، المجموع ديالهم حتى هو غيكون دالة متصلة. شي وحدين غيقول لي الفرق. دابا ملي كتكون أ زائد بي راه مجموع، ملي كتكون أ ناقص بي ما تقولش لي فرق. القواعد اللي عطيتكم هنا ما فيهمش الفرق. يعني ملي كتكون أ ناقص بي حتى هي مجموع، غتقول لي ما يمكنش. شوف معايا مزيان، شنو هي أ ناقص بي؟ هي أ زائد ناقص بي. هاد الكتبة هي الكتبة. انت كتبان لك فرق، حنا كتبان لنا مجموع. يعني غتبين أ متصلة وتبين ناقص بي متصلة، دونك غيوليو مجموع. هادشي اللي درت انا هنا. بينت جذر اكس متصل، ما بينتش 3، بينت ناقص 3 متصلة، باش في الاخر نقول جذر اكس ناقص 3 دالة متصلة على من؟ على المجال جوج تلاتة بين قوسين. علاش؟ حيت هما مجموع دالتين متصلتين. اذا دابا حنا بينا البسط متصل. اش باقي لي دابا؟ باقي لي المقام. المقام فيه غير نوع واحد ديال الدوال اللي هي الحدودية. غنكتب اكس أس 2 زائد اكس زائد 1 دالة متصلة على ار وبالخصوص حنا بغينا جوج تلاتة لأنها حدودية. إذا بعد ما بينتي البسط متصل والمقام متصل غنحتاجو قاعدة خارج دالتين. يعني دابا غنرجع السطر وغنقول جذر إكس ناقص 3 على إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 اللي هي اف دو إكس راها دالة متصلة على جوج تلاتة. علاش؟ لأنها خارج دالتين كدايرين متصلتين. بقى لي داك الشرط، مع العلم أن المقام خاصو يكون كيخالف الصفر. هو راه دائما شرط محقق، غير كنكتبو كنجي كندير ليهم إكس أو كاري زائد إكس زائد 1 يخالف الصفر. علاش؟ حيت إكس كينتمي للمجال جوج تلاتة. إذا هنا هاد التمرين هذا احتاجيت انني نفصل كل نوع ديال داله بوحدها، وخدمت بقواعد ديال مجموع وجداء وديال خارج. قبل ما نختم الحلقه بقى لي غير نعطيكم واحد التذكير بواحد النوع ديال التمارين اللي مهم وكيجمع ليا الدرس ديال الاتصال. يعني تمرين في اتصال في نقطه وعلى اليمين وعلى اليسار وعلى مجال. شنو هو هذا النوع ديال التمارين؟ رد معايا البال. كنعطيك داله معرفه على جزئين، يعني داله معرفه على جزئين، وكنجي كنقول لك مثلا هذا الجزء الاول كبر من ا. ملي كنقول لك كبر من ا كنقصد به من ا حتى لبلوس لانفيني. وكنعطيك الجزء الثاني كنقول لك صغر من او تساوي ا كنقصد به موال لانفيني ا مغلق. ما سوقيش في هذه الداله كيف ما كان النوع ديالها. يعني ملي كنعطيك انا داله معرفه على جزئين وكنقول لك بين داله متصله على ار، هنا عندك خدمه طويله. اش خاصك دير هنا؟ رد معايا البال. اول حاجه هذه غادي نسميها الداله الاولى وغادي غنسميها الثانيه، غنسميها واحد وجوج. اول حاجه ملي نبغي نجاوب على هذا النوع ديال الاسئله هذا كيتسمى سؤال شامل. كناخذ الداله الاولى اش كندير ليها؟ كنبينها متصله على المجال اللي قدامها. يعني غتاخذ هذه غتبينها متصله على ا بلس لانفيني. كيفاش غتبينها متصله؟ باستعمال قواعد ديال الاتصال على مجال. ثم زائد غتاخذ ليا الداله الثانيه اللي كاينه هنا. اش غدير لها حتى هي؟ غتبينها متصله على من؟ على المجال اللي قدامها موال لانفيني ا. مزيان. اذا انت بينتي الاولى متصله على ا بلس لانفيني، الثانيه بينتها متصله على موال لانفيني ا. مزيان. دابا انت شكون اللي غيعطيك حق
هادو يتجمعوا، يعني شكون اللي غيعطيك حق ان هادو يتجمعوا وتقول عليهم ار من موال لانفيني ا ومن ار بلس لانفيني؟ كيفاش غنجمعوهم؟ غنسميهم ار حيت هما بغاوها على ار. انا بينت كل مجال بوحدو، في الاخر خاصني نجمعهم، يعني هذا المجال خاصو يندمج مع هذا المجال ا و ا، خاصهم يندمجوا. دونك باش يندمجوا المجالين ونقول متصل على ار عندي خدمه اخرى، يعني خاصني نزيد الاتصال عند ا، يعني خاصني ندرس اتصال عند ا ضروري. الا كانت الا بينتها متصله على هذا المجال وبينتها متصله على هذا المجال ولقيتيها متصله عند ا، ديك الساعه كنقولوا اف متصله على ار، يعني بحال الاتصال عند ا هو اللي غيخلي المجالات يندمجوا. ولكن الاتصال عند ا تا هو فيه مشكل، عندنا الداله معرفه يمين ا ويسار ا، يعني هنا اتصال عند ا خاصنا ندرسوا على اليمين، يعني تا هو فيه اليمين وفيه اليسار. اذا الا شتي هذا السؤال هذا جمع لي كاع الاتصال، يعني جمع لي اتصال في نقطه وفي اليمين وفي اليسار والاتصال على مجال. نركز على هذا النوع ديال التمارين لانني غنلقاه في الامتحان غنلقاه. دونك دابا وصلت نهايه الحلقه، ما بقى لي غير نودعكم استودعكم الله، السلام عليكم.